اليوم انا حعيش حياة عمر لنهار كامل، خليكم معنا. عمر من حما، عمره 9 سنين، تخيلوا حافظ كذا جزء من القرآن، ووعدته اني حقق له كثير من امانيه اليوم. ايوه هيدا منيح صح؟ شو رايك عمر، منيح هيدا؟ اياسو تمام؟ مضايقك شيء؟ لا. اوه تفضل يا شيخ عمر، يلا بقى خلصنا منك، انت اللي بتصور. شو بدك تحلق؟ نعمل لك look؟ ايه. نظبط لك الشعرات؟ ايه. عمر ذكي بشكل، اذا طلعنا محل مطرح ما بيروح بيحفظه. نزلنا على باب الحديد، نزل مع ابوه وجابوا بيتنجان من السوق، حفظ باب الحديد. وقت اللي راح على المدرسة قال انا مريت من باب الحديد. ورحنا ودينا رفيقي على المينا. كيف عرفت المينا؟ قال ايه من ريحتها انا بعرف المينا. صحيح ما عنده بصر، بس عنده بصر وبصيرة. وهلا يا عمر اجى وقت ال fashion، جاهز؟ يلا ياسو صح؟ يا سلام. كل تفصيل صغير كان فرحة كبيرة لعمر. يمكن نحن بنمرق عن هيك لحظات وما بننتبه لها. الحمد لله على كل شيء. شو بعمل مع أيمن حداد؟ ما قبل ياخذ حقهم. أيمن شكرا. وإن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسادكم، بل ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. عمر بيحب الحلاقة وحياة قلبه الحلاقة. هواية المعلم عمر كل يومين ثلاثة يحلق كرمال جماله. أهلا بالملك، نشوف حالنا فيك، تفضل. جاهز يا عمر؟ بدنا نعمل look هلا للمعلم عمر من بعد إذنك يا خالد، يكون ما حدا عامل مثله. عمورة، أنت الشيء اللي عمله إنك حافظ أجزاء من القرآن الكريم إنجاز كثير كبير، نحن كثير فخورين فيك. أنت من وين يا بابا؟ سوري يعني أنت؟ أهلا وسهلا فيك، أنت من بلد الأشقاء الأحبة. خلينا أنا وياكم نحمد الله على كل النعم اللي يعطينا إياها قبل ما نفقدها. عمورة حبيب قلبي، مع خبر إن أنت يوم القيامة بنحط لك تاج على راسك، بتكون بين الناس أنت لك تاج؟ ايه. فيني بوسه من راسك؟ الله يحميك، هذا مؤسس العراب، ما في شيء من قيمتك، حمله بايدك ليكو هلا هون، دخيل اللي خلق اخرك. تفضل شيخ عمر، هلا وصلنا عند بي برجر، تفضل يا كبير. اهلا وسهلا بالمعلم عمر، تفضل. جاهز؟ وإن تعدوا نعم الله عليكم لا تحصوها. صحتين يا عمر. بدك تاكل أمير؟ لا بدي آكل. يلا اخوي. يلا معك. عم تاكل؟ بطاطا. تفضل يا عمر، صحتين. هيدي هدية من خان الصابون لفخامتك يا عمر الأبطل، هيدي هدية لستو لعمر، الله يحميكي ويحمي أهل حما وأهل حمص وسوريا كلها لأجلك، لاهتمامك بعمر. وصلنا على Sit and Dip بكزبة هلا عند لوسيانا، محضرت له شي chocolate perfect لعمر، تفضل. Hi عمر، اهلا وسهلا فيك بال Sit and Dip. عبالنا اليوم ندوقك اطيب Belgian crepe، okay؟ وعلى فكرة لوسيانا بتكون بنته للعم جورج. عمر هلا حدوقك شيء كثير طيب. هيدا Sit and Dip كزبة special لانه لوسيانا هي وراه. لا بدك تعطينا رايك يا عمر. ألف صحة يا عمر. إذا أردت أن تعرف نعمة الله عليك فاغمض عينيك. ما تنسوني من المتابعة والدعاء.